جارية حكمت بغداد 20 عاما، عينت أول قاضية في تاريخ الدولة الإسلامية في غريبة من غرائب الزمان آنذاك. سممت ضرائرها وكل امرأة كانت تعجب الخليفة. شغب، جارية سعت للحكم ونالت ما أرادت، وتحولت من جارية خليفة إلى أم خليفة، وكانت نهايتها بتعليقها من عينها بشجرة. تابعوا معنا حكاية أخرى اقتبسناها لكم من دهاليز حرملك القصور العباسية لجارية باتت السيدة وحكمت إحدى أكبر الدول في عصرها. لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس لمتابعة المزيد. الجارية الطموح. حكاية اليوم من عهد الخليفة العباسي المعتضد بالله، الخليفة الذي أعاد للدولة العباسية هيبتها بعد الوهن والضعف الذي أصابها. بدأت القصة لحظة أعجب هذا الخليفة بجارية تركية رومية ساحرة ناعمة نحيفة اسمها ناعم. عشقها وتعلق بها وأنجب منها ابنه المقتدر بالله، الذي عملت أمه كل ما في وسعها ليكون هو ولي عهد والده، ولم تتوانى في ذلك عن شيء، ولم تكن مثل نسائه الأخريات اللواتي عرف بهجره الواحدة تلو الأخرى منهن، بل بدأت تلاحقه هنا وهناك وتفتعل له المشاكل، حتى أسماها شغب ليلتصق بها هذا الاسم طوال عمرها. كانت تغار على الخليفة من كل من تقترب منه من جوار القصر، ولجأت لحيلة حولتها إلى أسطورة، من حيث قدرتها على التخلص من أي جارية تقترب من الخليفة أو تلاحظ أنها أعجبت الخليفة، وكانت تستخدم لذلك سما غريبا لا يترك أثرا. فقتلت العشرات من نساء القصر بمساعدة جارية كانت تساعدها اسمها ثمل، ومن ضحاياها قطر الندى بنت أحمد بن طولون، والجارية دريرة، والجارية فتنة أم القاهر بالله التي لشدة تعلق الخليفة بها فقد مرض مرضا شديدا على موتها، وقيل إنه مات كمدا على فراقها. وكان يشك في أن شغب وراء سلسلة حالات القتل التي ضربت الجواري في ذلك الوقت، لكنه لم يستطع أن يجد دليلا واحدا يدينها. وبعد موت الخليفة تولى ابنه المكتفي الحكم، ولم يطل حكمه إذ مات بعد 6 سنوات فقط، ليتسلم الحكم من بعده ابن شغب المقتدر بالله، وما كان يزال في 13 من عمره. لكن أمه هي من حكمت في الحقيقة، وبذلت كل شيء في سبيل حماية حكم ابنها، أو بالأحرى المال والقوة والجبروت. تحكمت بالوزراء والقضاء والجيش. فور تولي ابنها الحكم بات اسم شغب السيدة، الذي ناداها به الصغير والكبير في البلاد، وبرزت قوة السيدة في ملفات الدولة الشائكة، إذ عرفت أن التحكم بالدولة يبدأ بالقضاء والوزراء، فأنشأت ديوانا لها يوازي مكانة الوزارة آنذاك، وعينت الجارية التي كانت تساعدها في التخلص من ضرائرها، عينتها في مهمات عالية في القصر وفي إدارة الشؤون المالية. حرصت دائما على الإمساك بزمام الوزراء وتعيين من ترضى عليه في مناصب الوزارة، وكان لذلك الفضل في إفشالها انقلابين كان يهدفان التخلص من ابنها ومنها. كذلك كانت تدرك مكانة المال ودوره في قوة الدولة، وكانت لا تتردد في مصادرة أموال موظفي دولتها أو حتى الحصول على رشاوى منهم. كذلك لم تكن تبخل على الدولة بمالها، حيث أنفقت يوم داهم دولتها خطر القرامطة مبلغا ضخما قدر ب500,000 دينار، وهو نهج اتبعته في كل الأزمات المادية التي كانت تهدد الدولة. أما في القضاء فكانت لها بصمة تاريخية، حيث تجرأت على كل التقاليد والمفاهيم آنذاك بتعيينها جاريتها ثمل في منصب القضاء، وكانت المرة الأولى في تاريخ الإسلام أن تتولى امرأة هذا المنصب. كذلك كانت لها بالجيش اليد الطولة، فأمسكت بقيادة الجيش العباسي وطوعتهم لخدمة نفوذها وسلطتها وسطوتها، وحاولت إشعال فتنة بين ابنها المقتدر وقائد الجيش مؤنس المظفر الذي نقم عليها، ويقال إنه هو من حرك ثورة الجيش ضدها وضد حكم ابنها. علقت من عينيها بشجرة.
تراجعت أمور الدولة وساءت أوضاعها، وباتت الرواتب والنفقات تتراجع. ومع تحرك القائد مؤنس بدأ تمرد كبير للجيش على المقتدر، الذي حاول إقناع أمه في أن تعطيه مالا يرضي به الجنود، واستنجد بها لتغيثه بمالها، لكنها بخلت عليه، فعرف أنه مقتول لا محالة على يد جنوده الذين ضاقوا ذرعا بتجبر أمه وتسليمها الحكم للخدم والجواري واستغلالها لأموال الدولة. وبالفعل قتل المقتدر ببخل أمه وعنادها أولا، وبسيوف الجيش العباسي وسهامه ثانيا، ليخلفه الخليفة القاهر بعد عقدين من حكم شغب وتحكمها بالدولة. ولم تكن نهايتها أجمل من نهاية ولدها، حيث اعتقلها الخليفة الجديد الذي كان ابن إحدى ضحاياها، فحبسها وعذبها. وقد وصفت مشاهد تعذيبها على أعين الأشهاد بأصعب الصفات، حتى قيل في وصف إحدى الجواري لأيامها الأخيرة بحسب ما جاء في كتاب صلة تاريخ الطبري: كانت في بعض دور الخلافة شجرة، فقد قبض على أم المقتدر وعلقت في تلك الشجرة بعينها، ضربت على جسدها، بل وأجبرت على حل أوقافها، أي التنازل عن أملاكها الموقوفة، واستطاعوا الوصول أخيرا إلى كنوزها وذخائرها. 10 أيام من التعذيب والضرب، لم تحتمل السيدة العيش أكثر بعدها، فماتت منهية عقدين، بل ويقال ربع قرن، لواحدة من أغرب فترات الحكم في الدولة العباسية. فما رأيك بجارية الخليفة التي أصبحت أما لخليفة؟ وهل تستحق النهاية التي وصلت إليها؟ شاركنا رأيك بالتعليقات، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك منا كل جديد.